المقر أو المسكن الجديد ديال الممثلة المقتدرة والمتألقة إلهام بوعزيز. أنا جينا نباركوا لك لأنه فرحوا لك ونقول لكم مبروك. 9 أنا شخصيا عجبتني، عجبتك؟ عجبتني، الحمد لله، الحمد لله. شكرا لك، شكرا على الحملة اللي خديتي معايا وعلى التضامن ديالك، وشكرا على التزامك. كان وعدني بانه من داخل الحلقة غادي لا، صح. بس نقول اللي كاين. لا لا. شكرا لك، شكرا للسي سعيد الناصري بزاف بزاف. شكرا للسيد اللي شرى الدار. شكرا للمغاربة كلهم اللي تعاطفوا معايا وعاونوني. شكرا لله سبحانه وتعالى، اكيد هو الاول. صافي وقيله. انا نقول غير واحد الكلمة صراحه، خوتي المغاربه، هذه زعما كنعاود هذه الفكره، والله تيشهد، سيده اصيلة ما خصني نقولها في غيابها ماشي حداها، عندها انفه، عندها واحد عزه نفس ومن الناس واللي في قلبها فمها، وسبحان الله، يعني انتم تشفتوا الصيغة اللي اقترح الفكرة كانت، يعني والله عز وجل يعني كريم، وتحية لكل واحد، لا داك السيد اللي شرا، لا الناس اللي ساهموا، لا السي حسن، لا السي سعيد الناصري.